اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر: أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد، آمين. فلنشكر صانع الخيرات الرحوم الله أبا ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، لأنه سترنا وأعنا وحفظنا وقبلنا ليه، وأشفق علينا وعضدنا وآتى بنا لهذه الساعة. هو أيضا فلنسأله أن يحفظنا في هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام الضابط الكل الرب إلهنا. أيها السيد الرب الإله ضابط الكل، أبو ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، نشكرك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك، وأشفقت علينا وعضدتنا وأتيت بنا لهذه الساعة. من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر، امنحنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام مع خوفك. كل حسد وكل تجربة وكل فعل الشيطان ومؤامرات الناس الأشرار وقيام الأعداء الخفيين والظاهرين انزعها عنا وعن سائر شعبك وعن موضعك المقدس هذا. أما الصالحات والنافعات فارزقنا إياها، لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحيات والعقار بكل قوات العدو. ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، بالنعمة والرأفات محبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبله المجد والكرامة والعزة والسجود، تليق بك معه مع الروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور كلها، آمين. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك، ومثل كثرة رأفتك تمحو اسمي. تغسلني كثيرا من اسمي، ومن خطيئتي تطهرني، لأني عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت، والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت. لأني أنا ذا بالأثام حبل بي، وبالخطايا ولدتني أمي. لأنك هكذا قد أحببت الحق، إذ أوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها. تنضح علي بزفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج. تسمعني سرورا وفرحا، فتبتهج عظاما منسحقة. اصرف وجهك عن خطاياي، وامحو كل آثامي. قلبا نقيا اخلق فيا يا الله، وروحا مستقيما جدده في أحشائي. لا تطرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك، وبروح مدبر عضدني. فأعلم الأثم طرقك، والمنافقون إليك يرجعون. نجيني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيبتهج لساني ببرك. يا رب افتح شفتي، فيخبر فمي بتسبيحك. لأنك لو أصرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، ولكنك لا تسرب المحرقات. فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المنكسر المتواضع لا يذله الله. انعم يا رب بمسرتك على صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم. حينئذ تصلي بذبائح البر قربانا ومحرقات، ويقربون على مذابحك العجول. هللويا. شوي سنان صلاة النوم من 30 مزامير داود النبي، بركاته علينا، أمين. من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب اسمع صوتي. لتكن أذنك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للآثام راصدا يا رب، يا رب من يثبت، لأن من عندك المغفرة. من أجل اسمك صبرت لك يا رب، من أجل اسمك صبرت لك يا رب. تمسكت نفسي بناموسك، انتظرت نفسي الرب. من محرس الصبح إلى الليل، من محرس الصبح،
فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمة من عند الرب، وعظيم هو خلاصه، وهو يفتدي إسرائيل، وهو يفتدي إسرائيل من كل آثامه. هللويا هللويا. من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب اسمع صوتي، لتكن أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. يا رب يسوع المسيح، أصرخ إليك يا رب من عمق الألم والضيق، كما كان يونان في بطن الحوت، وكما كانت حنة أم صموئيل تقف أمام عالي الكاهن وتتمتم وتصرخ في قلبها فظنها سكرة، وكما كان موسى النبي يصرخ في قلبه أمام البحر الأحمر ومن خلفه فرعون. استجب صراخي، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أصرخ إليك يا رب من عمق الشدة والألم، كما كان دانيال في جب الأسود، وكما كان أرميا في الوحل. استجب صراخي، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أصرخ إليك يا رب من عمق الخطية، كما كانت النفوس في الجحيم تصرخ إليك لتخلصها. خلصني، أنا عبدك الخاطي. أصرخ إليك يا رب من عمق احتياجي، مشاعري وأحاسيسي وأفكاري. أصرخ إليك يا رب من عمق سقوطي المتكرر والعجز والفشل والمشاكل المحيطة بي. أصرخ إليك أنت يا رب، وليس كما صرخ أخاب لإيزابل فدبرت له الشر وهلك. أصرخ إليك يا رب، أنت ضابط الكل، القادر على كل شيء، محب البشر الصالح الذي يحبني. أصرخ إليك يا رب مثل طفل عاجز يستغيث بأبيه، مثل غريق لقارب نجاه، بكل قوتي أطلب الحياة. ألح عليك يا رب في طلبي، كما كانت المرأة أمام قاضي الظلم تطلب بلجاجة، وأنت يا رب القاضي العادل. يا رب استمع لي، ولا تكن أذناك غير مصغيتان لصوت تضرعي لأجل شروري، كما قال إشعياء: حين تبسطون أيديكم أستر وجهي عنكم، وإن أكثرتم الصلاة لا أسمع. اجعلني أطلب بحسب مشيئتك، ولتعلم طلبتي أمامك، ولتكن مشيئتك نافذة. ما دمت قد سمعت فإنك ستفعل. لا تكن صلاتي يا رب كصلاة الفريسي فلا تصر بها، فلتكن صلاتي يا رب مقبولة أمامك، أنا عبدك الخاطي. إن كنت للآثام راصدا يا رب، يا رب من يثبت، لأن من عندك المغفرة. يا رب يسوع المسيح، أنا غير مستحق أن تسمع صوتي بسبب خطاياي، ولكن انظر إلى انسحاقي وانكساري، وإن كنت ترصد خطاياي لتمسكها علي وتدينني، فكلنا خطاه. ليكن انكشاف أفكاري أمامك ليس كالقاضي لتحكم علي وتدينني، ولكن تنكشف كما للطبيب لكي تعالجني وتشفيني، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، لا أدافع عن نفسي وأجد عذرا فأنا مخطئ، لكن أطمع في رحمتك وغفرانك الكثير. إن غفرت لي فهذا كرم منك وليس من أجل استحقاقي. من أجل اسمك صبرت لك يا رب، تمسكت نفسي بناموسك، انتظرت نفس الرب من محرس الصبح إلى الليل. يا رب يسوع المسيح، اسمك يا رب معناه يخلص، عمانوئيل، يسوع، أنت هو مخلصي. كن معي يا رب لتخلصني. لابد سيأتي هذا اليوم الذي ستخلصني فيه، فأنا أنتظر وأصبر لأجل اسمك. سأشترك معك في الآلام من أجل اسمك. سأصبر وأنتظر تدخلك دون تعجل ودون سلبية. أنا عبدك الخاطي.
من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمة من عند الرب. يا رب يسوع المسيح، صبرت نفسي لتحقيق مواعيدك من دون استعجال. أنتظرك يا رب طول حياتي. لا أريد أن أتعجل كما تعجل إبراهيم في اتخاذ هاجر زوجة له، وكما تعجل يعقوب في أخذ البركة. فليكن لي رجاء ثابت في وعودك، أنا عبدك الخاطئ. وعظيم هو خلاصه، وهو يفتدي إسرائيل من كل آثامه. هللويا. عظيم هو خلاصك وأنت تنجي، كما نجيت النفوس في الجحيم، وكما نجيت شعبك وانتقى الجبل المقطم. فليتعظم خلاصك فيا، أنا عبدك الخاطئ. يا رب لم يرتفع قلبي، ولم تستعلي عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا في العجائب التي هي أعلى مني. أما إن كنت لم أتضع، لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه، كذلك تكون علي نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الآباد. هللويا هللويا هللويا. يا رب لم يرتفع قلبي ولم تستعل عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا في العجائب التي هي أعلى مني. يا رب يسوع المسيح، أنعم علي بالاتضاع الحقيقي. عندما أرى شخص في ضعف لا أحتقره، لأنك أنت يا رب تقاوم المستكبرين. لتكن لي عين البسيطة مثل داود، عندما نظر شاول في ضعفه ويعتريه روح نجس ولم يحتقره. أما إن كنت لم أتضع، لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه، كذلك تكون علي نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد. يا رب يسوع المسيح، لا أريد أن أسلك فوق ما ينبغي أن أرتئي في قدرات تفوق قدراتي، أنا عبدك الخاطئ. لا أريد أن أكون صاحب مواهب أو معجزات، إن كل نجاح لي هو نعمة من عندك، وليس لأني مجتهد صاحب مواهب. أتضع أمامك يا رب فتكون أنت مكافأتي، ومكافأتي الحقيقية هي أن أشبع بك. أنا لم أفعل شيء خارق أو معجزي، ومع ذلك لا أشعر باتضاع حقيقي. فأنا بار في عيني نفسي، لأني أنفذ بعض الوصايا وأتناسى قولك: متى فعلتم كل ما أمرتم به فقولوا إننا عبيد بطلون. يا رب يسوع المسيح، أحتاج إليك يا رب مثل احتياج الفطيم لأمه التي لا تستجيب لصراخه حتى أرضخ عندما لا تعطيني ما أطلب، لكنك تحتضني وبعد قليل تعطيني طعاما أفضل لأنضج. فأشكرك عندما أدرك حكمتك ومحبتك، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، اجعلني أقبل كل أمر غير مفهوم لي في وقته منك، واثقا أنك تدبر أمرا أعظم بمحبتك وحكمتك. أنا ضعيف مثل الفطيم، أصرخ إليك وأنتظر تحننك. علمني أن أشكرك بدلا من أن أتذمر. يكفي إن طلبتي دخلت إلى حضرتك. اذكر يا رب داود وكل مذلتي، كيف أقسم للرب ونظر لإله يعقوب: إني لا أدخل إلى مسكن بيتي، ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي نوما لعيني، ولا نعاسا لأكفاني، ولا راحة لصدغي، إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها قد سمعنا به في أفراته، ووجدناه في موضع الغابة. لندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتابوت قدسك. كهنتك يلبسون البر، وأبرارك يبتهجون. من أجل داود عبدك لا ترد وجهك عن مسيحك. حلف الرب لداود حقا ولا يخلف: لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك. إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياها، فبنوهم أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك.
لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له. هذا هو موضع راحتي إلى أبد الأبد، ها هنا أسكن لأني أردته. لطعامها أبارك تبريكا، لمساكينها أشبع خبزا، لكهنتها ألبس الخلاص، وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود، هيأت سراجا لمسيحي، لعدائي ألبس الخزي، وعليه تزدهر قداستي. هللويا. اذكر يا رب داود كل مزلته، كيف أقسم للرب ونذر الإله يعقوب. إني لا أدخل إلى مسكن بيتي، ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي نوما لعيني، ولا نعاسا لأكفاني، ولا راحة لصدغي، إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب. يا رب يسوع المسيح، إن نسيت الأم رضيعها فأنت يا رب لا تنسى، فأطلب منك أن تكافئني كما كافأت داود الذي في محبته أقسم ونظر الله أن يبني له بيتا، لأن داود كان يسكن في بيت عظيم، أما الله فيسكن في خيمة. فهذا يبين محبة داود لك. وبنى سليمان الهيكل على الرغم من أن داود هو الذي كان قد أعد كل شيء للبناء، وأتم نذر أبيه كما أسس المسيح الكنيسة هيكل جسده. يا رب يسوع المسيح، ساعدني أن أجد موضعا لراحتك فيا، ولا يهدأ قلبي حتى أهيئ لك مسكنا في قلبي وفي قلوب كل من هم حولي، كما كان بولس الرسول وهو في السجن يبحث كيف يجد لك محلا في قلوب من حوله. ولا أرتاح أبدا يا رب إلى أن أفي نزوري قدامك، أنا عبدك الخاطئ. ها قد سمعنا به في إفراته، ووجدناه في موضع الغابة، فلندخل إلى مساكنه ولنسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. يا رب يسوع المسيح، علمني أن أبحث عنك في كل مكان أجدك فيه، كما كان داود يتتبع تابوت العهد من مكان إلى مكان، من أفراته للغابة. أبحث عنك، أين ترعى، أين تربض. عند الظهيرة لآتي هناك وأجلس عند قدميك، ففرحي يكمل عندما أتلذذ بوجودك وأسجد لك، أنا عبدك الخاطي. قم يا رب إلى راحتك، أنت وتابوت قدسك، كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون. يا رب يسوع المسيح، أفرح أن أجدك يا رب في كنيستك التي هي بيتك، تقدس الكهنة وتعطي بهاء للإكليروس، حيث التسابيح والتماجيد وشفاعة القديسين لنا نحن مسحائك الذين اعتمدنا ولبسنا المسيح. بارك يا رب كنيستك بوجودك فيها باستمرار، لا تتخلى عنها. من أجل داود عبدك لا ترد وجهك عن مسيحك. يقول داود النبي بروح النبوة مترجيا الله الذي وعد أن يقيم سليمان ابنه ملكا بعده، ويباركه ليبني ويدشن الهيكل. وإن كان كاتب المزمور هو سليمان، فهو يترجى الله متشفعا بأبيه داود الذي كان قد مات وقت ذاك، حتى لا يرد وجه مسيحه أي سليمان نفسه، ويباركه ليبني ويدشن الهيكل. دائما يا رب اقبل شفاعة العذراء والقديسين من أجلي، أنا عبدك الخاطئ. حلف الرب لداود حقا ولا يخلف، ليجعلن من ثمر بطنك على كرسيك، إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياها، فبنوهم أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك. لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له، هذا هو موضع راحتي إلى الأبد، ها هنا أسكن لأني أردته. أنا أتمسك يا رب بوعودك الإلهية كما تمسك سليمان بوعدك لداود أبيه، فوعودك صادقة وأمينة. وشرط جلوس نسل داود على عرشه إلى الأبد حفظهم عهد الله وشهاداته. والمسيح جلس على كرسي داود أبيه، وسيظل يملك على قلوب المؤمنين به إلى الأبد في ملكوت السماوات. لطعامها أبارك تبريكا، ولمساكينها أشبع خبزا، ولكهنتها ألبس الخلاص، وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود، هيأت سراجا لمسيحي، لأعدائه ألبس الخزي، وعليه تزدهر قداستي. يا رب يسوع المسيح، أنت تعطيني الغذاء الروحي كلامك في كتابك المقدس،
وجسدك ودمك الحقيقي لأشبع بهما. قم يا رب خلصني وخلص شعبك، ولتهرب من أمام وجهك الشياطين، وتخزى كما خزيت يوم قيامتك. نحن يا رب أولادك، عندما نتزكى أمامك تكللنا بإكليل القداسة بنعمتك يا رب، فنعمتك يا رب تؤازر وتكلل جهادنا. يا رب يسوع المسيح، أنت هو قرن داود الذي نبت، أنت هو السراج الذي ينير للعالم. إبليس اندحر واليهود تشتتوا، وملكت أنت يا رب على كنيستك. وصار جسدك بعد القيامة يشع مجدا، وازداد ازدهارا ووضوحا، كما قال بولس الرسول: تعين ابن الله بقوة من جهة روح القداسة بالقيامة، وعليه تزدهر قداستي. أشتاق أن تملك على قلبي وقلوب أولادك، أنا عبدك الخاطئ. وذا ما أحسن وما أحلى أن يسكن الإخوة معا، كالطيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية. لحية هارون النازلة على جيب قميصه، وكند حرمون المنحدر على جبل صهيون. لأن هناك أمر الرب بالبركات والحياة إلى الأبد. هللويا إلى الأبد. هللويا. لأن هناك أمر الرب بالبركات والحياة إلى الأبد. هللويا هللويا هللويا. هوذا ما أحسن وما أحلى أن يسكن الإخوة معا، كالطيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية، لحية هارون النازلة على جيب قميصه، ومثل ندى حرمون المنحدر على جبل صهيون. لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الأبد. هللويا. يا رب يسوع المسيح، نحن أعضاء مختلفة في جسدك الذي هو الكنيسة، فنصير واحد فيك ونصبح هيكلا لروحك القدوس. تجمعنا المحبة الأخوية، فيعرف الجميع أننا تلاميذك. نجتمع حول الرأس كالشعر، فينسكب روحك القدوس علينا، فيباركنا الآب من خلال المسيح الرأس، لأننا اجتمعنا حوله بمحبة أخوية، فيكرسنا ويوحدنا، وننال البركة من خلال الكهنوت، ونفيض على الآخرين كالندى المنعش للنفوس العاطشة، فتفوح رائحة المسيح الزكية. يا رب يسوع المسيح، اجعل المحبة في قلبي، وعلمني الاتضاع وعدم الإدانة، وأن أرى خطيئتي أمامي وأرى نتائجها لا أعود إليها، وعلمني كيف أتضع وأعتذر وأعرف ضعفي أنا بدلا من إدانة الآخرين. أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، اجعلني محبا للآخرين، وابعد عني الذات وكلام النميمة والتحزب وإسقاط خطاياي على الآخرين، فأكون معهم مثل الشعر الملتف حول الرأس، فينسكب روحك القدوس علينا كما ينسكب الزيت على رأس هارون الكاهن، وتفوح رائحتك الذكية. بارك الرب يا عبيد الرب، القائمين في بيت الرب، في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس. وباركوا الرب، يبارككم الرب، يبارككم الرب من صهيون، الذي خلق السماوات والأرض، الذي خلق السماوات والأرض، الذي خلق السماوات
والأرض. هللويا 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 هللويا. ها باركوا الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس. يا رب يسوع المسيح، علمني يا رب أن أسبحك وأختبر حلاوة التسبيح، لأني أشعر بفضلك ونعمك وخيراتك علي، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، اجعل قلبي يخشع عند الوقوف في بيتك، واجعل إيماني مستقيما مخصصا لك، ولا أعبدك في الكنيسة وفي العالم، أسلك كما أهل العالم، ولا أعرج بين الفرقتين، أنا عبدك الخاطي. يا ربي يسوع المسيح، أسبحك ويسبحك كل المؤمنين، لأنك صالح وجميل، وليس لطلب شخصي أو لمنفعة. أعطني أن أشترك مع المؤمنين والخدام الحقيقيين الذين يعبدون الرب أمانة، فتملك علي، أنا عبدك الخاطي. وباركوا الرب، يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماوات والأرض. هللويا. يا رب يسوع المسيح، نحن القائمين في بيت الرب ككهنة نبارك الناس. اجعلنا نمتلئ بالتسبيح ونرفع أيدينا إليك قبل أن نبارك شعبك. يا رب يسوع المسيح، أنت فخر لنا وامتياز. اجعلنا نتمسك بكلامك ونتحد بك من خلال الأسرار، لنكون نورا للعالم كما أردت أنت. فنرفع أيدينا إليك في الكنيسة وفي أي مكان كما فعل نحميا أمام الساقي، وفي أي وقت نرفع قلوبنا إليك. وكما تحولت البيوت إلى كنائس في عهد الحاكم بأمر الله، علمنا أن نصلي لك في كل مكان وفي كل وقت. على أنهار بابل هناك جلسنا، بكينا عندما تذكرنا صهيون. على الصفصاف وسطها علقنا قيثاراتنا، لأنه هناك سالنا الذين سابونا أقوال التسبيح، والذين استقونا إلى هناك قالوا سبحوا لنا تسبحة من تسبيح صهيون. كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة، إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني، ويلتصق لساني بحنكي إن لم أذكرك، إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي. اذكر يا رب بني آدم في يوم أورشليم، القائلين انقضوا حتى الأساس منها. يا بنت بابل الشقية، طوبى لمن يكافئك مكافاتك التي جزيتينا، طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرة. هللويا. على أنهار بابل هناك جلسنا، بكينا عندما تذكرنا صهيون، على الصفصاف في وسطها علقنا قيثاراتنا. يا ربي يسوع المسيح، وأنا في سبي الخطية لا أنساك،
وأحن إليك، وجمال الطبيعة وملاذ العالم لا تنسيني فرحتي أيام كنت معك، وأشتاق كالابن الضال لرجوعي، وكاشتياق نحميا الذي كان له مكانة متميزة عند الملك. لكن أورشليم كانت تملك على قلب وفكره، ومثل اشتياق يوحنا الحبيب في جزيرة بطمس إلى كنائسه إلى الذبيحة المقدسة، مثل اشتياق آدم وحواء للفردوس بعد أن منعهم الكاروبيم. العالم كله أفراح باطلة كالجري وراء السراب والأوهام الكاذبة، ومن يشرب من ملذات هذا العالم يعطش أكثر ولا يرتوي. لأنه هناك سألنا الذين سبون أقوال التسبيح، والذين استقون إلى هناك قالوا: سبحوا لنا تسبحة من تسابيح صهيون. يا رب يسوع المسيح، يستهزئ بنا الأشرار كما استهزأوا بشمشون بعد أن أذلوه، وكما طلب هيرودس المسيح أن يريه معجزة. رد يا رب سبينا وانقذنا فنفرح ونركز في السماويات ويدوم فرحنا. كلما نركز في الأرض وأخبارها نزداد غما وتكون أفراحنا زائفة. أعظم أفراح العالم لا تقاس بالأفراح والأمجاد السماوية. أعطينا يا رب أن نطلب أفراحك الأبدية. كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة؟ إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني، ويلتصق لساني بحنكي إن لم أذكرك، إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي. يا رب يسوع المسيح، كيف لي أن أفرح بك يا رب وأنا مزبي وغارق في الخطية؟ حررني من قيودي لكي أسبحك بفرح، ولا تجعلني أشمت وأفرح بسقوط عدوي، بل اجعلني أحب أعدائي وقبلها أنجح في محبة إخوتي. أنا عبدك الخاطي. اذكر يا رب بني آدوم في يوم أورشليم القائلين: انقضوا انقضوا حتى الأساس منها. يا بنت بابل الشقية، طوبى لمن يكافئك مكافاتك التي جازيتينا. يا رب يسوع المسيح، أدوم بنو عيسو رمز الشيطان شمتوا ببني يعقوب عند هجوم بابل عليهم، وأثناء هدمهم لأورشليم وأسوارها كانوا يشجعون البابليين على هدم الأسوار حتى قلع الأساس لكي تخرب أورشليم تماما. نجني من شماتة الشياطين بسقوطي في الخطية، بل نزع أسلحتي والأساس الذي هو المسيح في داخلي. أقمني سريعا، أنا عبدك الخاطي. طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرة. يا رب يسوع المسيح، اجعلني يقظ روحيا، أنتبه للشر في مراحله الأولى وشبه الشر قبل أن تنزلق قدماي في فخاخ إبليس، وأن أقاوم الثعالب الصغيرة المفسدة للكروم. أدفن أفكاري، أفكار الشر التي تأتيني في مراحلها الأولى في البدايات، أدفنها عندك أنت يا رب، الصخرة الحقيقية التي تحطم كل أفكار الشر. أعترف لك يا رب من كل قلبي، لأنك استمعت كل كلمات فمي أمام الملائكة. أرتل لك وأسجد قدام هيكلك المقدس، وأعترف لاسمك على رحمتك وحقك، لأنك قد عظمت اسمك القدس على الكل. اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة، تزود نفسي كثيرا بقوة، فليعترف لك يا رب كل ملوك الأرض، لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك
وليسبح في طرق الرب، لأن مجد الرب عظيم. لأن الرب عال ويعاين المتواضعين، أما المتكبرون فيعرفهم من بعد. إن سلكت في وسط الشدة فإنك تحييني على رجز الأعداء. مددت يدك وخلصتني يمينك. الرب يجازي عني يا رب، رحمتك دائمة إلى الأبد. أعمال يديك يا ربي لا تتركها. هللويا هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي، لأنك استمعت كل كلمات فمي. أمام الملائكة أرتل لك. يا رب يسوع المسيح، أسبحك وأمجدك من كل قلبي، مشتركا مع الملائكة التي تسبحك دائما، مفتخرا بك على كل تفاهات العالم التي هي قبض الريح. وأسجد قدام هيكلك المقدس، وأعترف لاسمك على رحمتك وحقك، لأنك قد عظمت اسمك القدوس على الكل. يا رب يسوع المسيح، أقدم لك كل الشكر في بيتك المقدس على رحمتك بي وإنقاذك لي وخلاصك للكل على الصليب. اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة، تزود نفسي كثيرا بقوة. يا رب يسوع المسيح، في كل مرة أدعوك وأستنجد بك تعطيني قوة خاصة وتشجعني في داخل نفسي، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، ما أجمل أن أشعر بالسماء وأنا أكلمك في حضرة الملائكة وهم يسبحونك، وفي حضرة الكهنة الذين هم ملائكتك، فأرتفع على كل خطية بالتوبة، وألقي عني هموم العالم، وينجذب قلبي لشخصك، وأسبحك متمتعا بالوجود بين يديك، أنا عبدك الخاطي. فليعترف لك يا رب كل ملوك الأرض، لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك، ويسبحوا في طرق الرب، لأن مجد الرب عظيم. لأن الرب عال ويعاين المتواضعين، أما المتكبرين فيعرفهم من بعد. يا رب يسوع المسيح، سيأتي وقت يعرفك فيه الجميع ويفرحوا بتنفيذ وصاياك، فيرنموا ويسبحوا لك مهما كانت عظمتهم، وعلى قدر توبتهم واتضاعهم سيزداد تسبيحهم. يا رب يسوع المسيح، أنا ضعيف راجع إليك بكل قلبي، أنت تسند الضعفاء وتشفق عليهم. اسندني يا رب، أنا عبدك الخاطئ. إن سلكت في وسط الشدة فأنك تحييني، على رجز الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينك. الرب يجازي عني. يا رب يسوع المسيح، إيماني بك يجعلني لا أنزعج في الضيقة، ويعطيني سلام لأستمر في تسبيحك رغم وجود الضيقة، واثقا أنك معي تفرحني وتعزيني، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، إن قام الأعداء بغضب ليسيئوا إلي، لا يقدرون، لأنك بقوتك تخلصني من مؤامراتهم، كما نجيت داود من شاول، نجني أنا أيضا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أنت الذي تحامي عني وتحميني وتصد هجمات الأعداء. إن سرت في وسطهم، وإن تخلى عني البشر ووقفوا ضدي، فأنت لا تتخلى عني، حتى لو كان العالم كله ضدي، كما كنت مع القديس أثناسيوس الرسولي. كن معي رغم عدم استحقاقي، أنا عبدك الخاطي. يا رب رحمتك دائمة إلى الأبد، أعمال يديك يا رب لا تتركها. يا رب يسوع المسيح، أنا أثق مثل داود أن رحمتك هي التي تحفظني طوال حياتي، فأنت تغفر خطيتي وتفيض علي بالبركة، فلا تدني في الأبدية لأجل إيماني بك وتوبتي المستمرة، واجعل سلامي ثابت فيا
لثقتي أنك تحميني أنا ابنك. فما أجمل الطمأنينة بين يديك وأنا متكل عليك، وأقبل مشيئتك في حياتي حتى لو بدت صعبة، لأنك قادر أن تعبر بي بسلام وسط الضيقات، وتفرح قلبي في كل حين، لأني عمل يديك أنا عبدك الخاطئ. يا رب إليك صرخت فاستمع لي، انصت إلى صوت تضرعي إذا ما صرخت إليك، لتستقم صلاتي كالبخور قدامك، وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. ضع يا رب حافظا لفمي وبابا حصينا لشفتي، ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيمارس الخطايا مع أناس فاعل الإثم، ولا اشترك في ولائمهم، فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني برحمة ويوبخني. أما زيت الخاطئ فلا يدهن راسي، لأن صلاتي أيضا ضد رغبتهم الشريرة. ذهل أقوياؤهم عند الصخرة، يسمعون كلماتي اللينة، مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض، تبددت عظامه عند الجحيم، لأن عيوننا إليك يا رب. يا رب عليك توكلت، فلا تقتل نفسي. احفظني من الفخ الذي نصبوه لي، ومن شكوك فاعل الإثم يسقط الخطى في شباكهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الإثم. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي، أنصت إلى صوت تضرعي إذا ما صرخت إليك، لتستقم صلاتي كالبخور قدامك، وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. يا رب يسوع المسيح، أنا في ضيقة شديدة، أصرخ إليك وأحتاج إلى تدخل سريع. أرفع يدي إليك على مثال الصليب، كما قدمت ذاتك ذبيحة حقيقية، وكما فعل موسى النبي. فلتصعد أمامك صلاتي كالبخور، ولتكن مقبولة أمامك، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أراجع نفسي في نهاية اليوم، وأقدم توبة عن كل كلمة بطالة ولا لزوم لها، أو تصرف أو فكرة، لئلا تتحول إلى عادة وسلوك. ضع يا رب حافظا لفمي وبابا حصينا لشفتي، ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيمارس الخطايا مع أناس فاعل الإثم. يا رب يسوع المسيح، احفظ فمي ولساني من كلام الشر والمعصية والنميمة والغضب والشتيمة والكلام الجارح القاتل للنفس. علمني متى يكون السكوت ومتى يكون الكلام، كيف أجاوب من يسألني. حصن باب شفتي ليفتح ويغلق في حينه الحسن، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، فوق كل تحفظ احفظ قلبي، لأن من فضلة القلب يتكلم اللسان. ولا تجعل قلبي يميل لنداء الأشرار، ولا تجعلني أتحجج لأجد عذرا للخطية ومبررا للشر، أنا عبدك الخاطئ. ولا أشترك في ولائمهم،
يا ربي يسوع المسيح، اجعلني لا أشترك في مناقشات الأشرار ومخالطتهم، حتى لو كانت حياتهم كلها غنى ولذة وكرامة. فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني، أما زيت الخاطئ فلا يدهن رأسي، لأن صلاتي أيضا ضد رغباتهم الشريرة. يا ربي يسوع المسيح، أنا أقبل منك أي تأديب كأب محب لابنه، وأيضا توبيخ الأتقياء الذين يخافونك، كما وبخ ناثان داود النبي، إن كان داود قبل تعيير شمع بن جيرة كأنه منك أنت. يا ربي يسوع المسيح، أنا أصلي لمثل هؤلاء القديسين الذين ترسلهم لي لكي تبعد عنهم المصائب. رسائلهم لي تكون كالعطر المنعش على رأسي، فأمينة هي جراحات المحب، وغاشة هي قبلات العدو. يا ربي يسوع المسيح، اجعلني أرفض كلام الأشرار والنفاق الذي يشجعني على الشر ويزينه لي. أنا أصلي لهؤلاء الأشرار أن يتوبوا وأن ينجيني الرب من مصائبهم. ذهل أقوياءهم عند الصخرة، يسمعون كلمات اللينة، مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض. يا رب يسوع المسيح، كما انهزم شاول والمتعظمون في الشر والمتكبرون، ونجيت أنت داود، أعطيني أن أكون متضعا ولا أشمت بسقوط عدوي، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، كما انهزم شاول في الحرب مع الفلسطينيين عند الصخرة، ودفعت شاول يد داود، وكان بإمكانه قتله مرات ولكنه سمحه، فذهل شاول، وذهل أيضا من عناية الله بداود، وذهل من كلام داود اللطيف المتضع عندما قال له: أنا ابنك وراء من خرج ملك إسرائيل، وراء كلب، وراء برغوت ميت. وكما ذهلت الشياطين من اتضاع القديس الأنبا أنطونيوس عندما خاطبهم قائلا: أنا أضعف من أصغركم. يا رب يسوع المسيح، أنت هو الصخرة التي حطمت الشيطان على الصليب، حيث ذهل من كونك الله المتجسد، ونزلت إلى الجحيم وأخذت نفوس الصديقين وأصعدتهم معك للفردوس، وذهل كل الأشرار بقيامتك. تبددت عظامهم عند الجحيم، لأن عيوننا إليك يا رب. يا رب عليك توكلت، فلا تقتل نفسي. يا ربي يسوع المسيح، كما كانت نهاية يهوذا وآريوس الذي انسكبت أحشاءه وهلك هلاكا أبديا، هكذا تكون نهاية الشيطان ومن يسير في طريقه. يا ربي يسوع المسيح، أنظر إليك دائما لتنجيني وتحميني. اجعلني دائما متضعا أمامك، ولا تجعلني أسلم نفسي للشيطان فأهلك بالخطايا، ولا تسلمني إلى أيدي الأشرار فيهلكونني بشرهم، لأني عليك توكلت. احفظني من الفخ الذي نصبوه لي، ومن شكوك فاعل الإثم. يسقط الخطاة في شباكهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوذ الإثم. هللويا. يا ربي يسوع المسيح، احفظني ونجيني من فخاخ الأشرار، مهما كانت مؤامراتهم فهي تنقلب عليهم، وأنجو أنا بنعمتك وأكون في سلام. كما نصب اليهود فخاخا لك أيها السيد المسيح وصلبوك، فقمت منتصرا وهلك إبليس، وكما هلك اليهود على يد تيتوس الروماني لأنهم رفضوك، احفظني ونجيني أنا عبدك الخاطئ. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمام توسلي، أبث لديه ضيقي، عند فناء روحي مني، وأنت علمت سبلي، في الطريق الذي أسلك أخفلي فخام. تأملت عن اليمين وأبصرت، فلم يكن من يعرفني،
ضع المهرب مني، وليس من يسأل عن نفسي. فصرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. أنصت إلى طلباتي فإني تذللت جدا. نجيني من الذين يضطهدوني لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت. أسكب أمامه توسلي، أبث لديه ضيقي عند فناء روحي مني، وأنت علمت سبلي. يا رب يسوع المسيح، كما كان داود في كهف نوره خافت مثل العالم هاربا من شاول الشيطان، أصرخ إليك يا رب مثل داود لأخرج من كهف هذا العالم. كما قال بولس الرسول: لي اشتهاء أن أنطلق وأكون مع المسيح. وكما كانت النفوس في الجحيم مشتاقة إلى خلاصك والفردوس، أصرخ معهم يا رب: خلصني أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أصرخ وأتضرع وأنطرح أمامك وليس أمام آخر غيرك، كما صرخ موسى النبي أمام البحر، وكما صرخت حنة أم صموئيل، وكما صرخ بارتيماوس الأعمى، وكما قال لك يعقوب أبي الآباء: لن أتركك إن لم تباركني. أصرخ إليك يا رب كما صرخت المرأة الكنعانية، فتستجيب لي يا رب. فأنا قد تثقلت فوق الطاقة، ولكنني أستطيع كل شيء في المسيح الذي يقويني. أنا عبدك الخاطي. في الطريق الذي أسلك أخفو لي فخا. يا رب نجني من فخاخ الأشرار، كما نجيت داود من دواغ الأدومي ومن أهل قعيلة والزيفيون وكل الذين خانوه. نجني يا رب من فخاخ الأشرار الكثيرة المتنوعة في طريقي إلى الملكوت، من صداقات، من مشورات الأشرار الذين أظن أنهم يحبونني ومشورتهم تبعدني عنك. نجني منهم، نجني من الذات وأن أفرح بها، وحتى لو أخرجت شياطين باسمك لأتمجد أنا لا أنت. نجني يا رب من العثرات، اجعل علاقتي بك سرا لا للظهور أمام الناس للمجد الباطل. أنا عبدك الخاطئ. تأملت عن اليمين وأبصرت فلم يكن من يعرفني. ضاع المهرب مني وليس من يسأل عن نفسي. فصرخت إليك يا رب وقلت: أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء. يا رب يسوع المسيح، عندما يتخلى عني الجميع الأحباء وكل من توقعت منهم المساعدة في الشدة، كما حدث مع بولس الرسول وقال: في احتجاجي الأول لم يحضر أحد معي، بل الجميع تركوني، لا يحسب عليهم. تكون أنت وحدك يا ربي معي، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، عندما تكسر الفخاخ حولي وأشعر بالوحدة وتخلى الجميع، أجدك أنت يا رب فقط معي، فأنت ملجئي ونصيبي. فأنسحق أمامك وأرتعب من وصاياك، لأنك لمثل هؤلاء يا رب تنظر. فانظر إلي، أنا عبدك الخاطئ. أنصت يا رب إلى طلبتي، فإني قد تذللت جدا. نجيني من الذين يضطهدونني، لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. يا رب يسوع المسيح، أخرج نفسي من الأسر الروحي لإبليس، وحررني من قيود الخطية، كما كانت نفوس الأبرار في الجحيم تصرخ إليك. اطلقني من هذا الجسد كما قال سمعان الشيخ، وكما اشتهى بولس الرسول. حررني من قيودي، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أطلب تدخلك سريعا، لأن الذين يضطهدونني أقوى وأشد مني، وحتى يثبت الصديقون في إيمانهم بك
ونشترك كلنا في تمجيدك وتسبيحك عندما تنقذني أنا عبدك الخاطئ. سبحي يا نفسي الرب، وسبح الرب في حياتي، وأرتل إلهي ما دمت حيا. لا تتكل على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون لترابهم. في ذلك اليوم تهلك كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معين، واتكال على الرب إله، الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها، وحفظ العدل إلى الدهر، الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الطعام للجياع. الرب يحل المأسورين، الرب يقيم الساقطين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء ويعضد اليتيم والأرملة، ويبيد طرق الخطى. يملك الرب إلى الدهر، وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا هللويا هللويا. سبحي يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي، وأرتل لإلهي ما دمت حيا. يا ربي يسوع المسيح، أحببت أن أسبحك طوال أيام حياتي، عندما اختبرت جمال تسبيحك أنا عبدك الخاطي. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم. في ذلك اليوم تهلك كافة أفكارهم. يا ربي يسوع المسيح، الاتكال عليك أنت القوي المقتدر، محب البشر الصالح، صانع الخيرات، خير من الاتكال على البشر المعرضون للموت، تنتهي حياتهم وأفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه، واتكاله على الرب إلهه، الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها. يا رب يسوع المسيح، أتكل عليك كما اتكل يعقوب أب الآباء، فباركته وكان أمة عظيمة. أما البشر فهم زائلون، فأنا أؤمن بوجودك، لذلك لا أتكل على البشر. قد يتكل من لا يؤمن بوجودك على بشر، أما أنا فأتكل عليك يا إلهي القدير، خالق الأرض والبحر. أنت الأزلي الأبدي، وعودك أبدية. الحافظ العدل إلى الدهر، الصانع الحكم للمظلومين. يا رب يسوع المسيح، من اتكل عليك واحتمل متاعب مظلوما، تظهر حقه ولو بعد حين. المعطي الطعام للجياع. يا رب يسوع المسيح، أنت تطعم البشر وتغذي أولادك روحيا، وتعطينا جسدك ودمك. الرب يحل المأسورين، الرب يقيم الساقطين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقون، الرب يحفظ الغرباء. يا رب يسوع المسيح، أثق في شخصك المبارك لأنك عطوف رحيم، تفك ضيقة المظلوم وتتعطف على الجائعين وتشبع احتياجاتهم روحيا وماديا. فك ضيقتي يا رب، أنا عبدك الخاطي.
يا رب يسوع المسيح، أنت تطلق الأسرى الروحيين وتعطي بصيرة روحية للعميان مثل شاول الترسوسي. أنت يا رب قدير ورحيم، اهتميت بالسامرية وزكى والمرأة الخاطئة. أنت تهتم بالذين ليس لهم أحد. لا تهملني أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، إن نسيت الأم رضيعها أنت تظل أمينا في وعودك. أثق أنك لن تنساني، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، أنت الذي خلقت السماوات والأرض وخلقتنا، ألا تقدر أن تخلصنا؟ أنا أثق في قدرتك وأنتظر عملك، أنا عبدك الخاطئ. ويعضد اليتيم والأرملة ويبيد طرق الخطاة. يا رب يسوع المسيح، أنت تدافع عن الضعفاء، حارب عني يا إلهي. أنت تقيم المنحنيين مثل المرأة المنحنية. لقد أحنتني الهموم فأقمني يا رب، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أنت تسند وتعضد من لا سند له، الغريب واليتيم والأرملة. وأنا الضعيف يا رب، اسندني في غربة هذا العمر، وتحنن علي كما تحننت على أرملة نايين، أنا عبدك الخاطي. يملك الرب إلى الدهر، وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا. يا رب يسوع المسيح، أنت تكره الشر ولكنك تحب الكل حتى الأشرار. تبيد الشر ولكنك لا تشاء موت الخاطي، مثل أن يرجع وتحيا نفسه. يا رب يسوع المسيح، ألتجئ إليك في كل ما أحتاج إليه، واثقا في محبتك، فأحيا مطمئنا ولا أنزعج من تقلبات البشر. تعال يا رب واملك علي لأعيش معك إلى الأبد، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، كما كانت حياة داود كلها تسبيح حتى في وقت ضيقاته، أدعوك من أعماقي وأسبحك وأتكل عليك، لأنك يا رب لست مثل البشر. أنت يا رب تغيرني كما غيرت يعقوب وأصبح إسرائيل، وتسندني وتدافع عني كما فعلت معه. أنت يا رب كلي القدرة، حنان، تدافع عن الضعفاء الذين ليس لهم أحد. غيرني واسندني، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أزل عني يا رب كل ميل للخطية، واملك علي من الآن وإلى الأبد. سبحوا الرب، فإن المزمور جيد، لإلهنا يلذ تسبيح. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرق إسرائيل. الرب يشفي منكسر القلوب، ويجبر جميع كسرهم. المحصي كسرة الكواكب، ولكافتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب، وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع الودع ويذل الخطاة إلى الأرض. ابتدئوا للرب بالاعتراف، رتلوا لإلهنا بالقيصارى. الذي يجلل السماء بالغمام، الذي يهيئ للأرض المطر، الذي ينبت العشب على الجبال، والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها، ولفراخ الغربان التي تدعو. لا يؤثر قوة الخيل،
ولا يسر بساقي الرجل، بل يسر الرب بخائفي، وبالراجين رحمته. هللويا هللويا هللويا. سبحوا الرب فإن المزمور جيد، لإلهنا يلذ التسبيح. يا رب يسوع المسيح، بعد عودتي من سبي الخطية بعد توبتي كالراجعون من سبي بابل، يليق بك التسبيح لأنه ملذ. التسبيح يعطي فرحا لنفسي وأنا أسبحك، ويفرح قلبك لأنك تفرح بمحبتي ورجوعي، أنا عبدك الخاطي. تسبيحك يا رب يعطي نصرة، كما انشغل يهوشافاط بالتسبيح وكانت له النصرة في الحرب. فقط سأسبحك وأنت تحارب عني، أنا عبدك الخاطي. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرقي إسرائيل. يا رب يسوع المسيح، أنت الذي بنيت أورشليم، فعملت في قلب كورش وعزرا ونحمية، وأنت الذي تعمل في قلبي وقلوب الجميع لنبني حياتنا الروحية المتهدمة، كما عملت في قلب القديس الأنبا موسى الأسود، فرجع إليك بيد أنبا إيسيذوروس. ليس الغارس شيئا ولا الساقي، لكنك أنت يا رب الذي تنمي. يا رب يسوع المسيح، يليق بك التسبيح حتى لا أكون ناكرا أو جاحدا لخيرك وعطاياك ومساعداتك لي، لأرجع يا رب وأفرح بك، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أنت ترجع البعيدين وتعمل في قلوبهم، وتحول المقاومين إلى كارزين ومبشرين، كما فعلت مع شاول الترسوسي. الرب يشفي منكسر القلوب ويجبر جميع كسرهم. يا رب يسوع المسيح، أنت تجبر القلوب المنكسرة وتعزي الحزانة، كما عزيت نحمية عند سماع أخبار أسوار أورشليم المنهدمة، وشددت يده ليبني الأسوار، وكما جبرت خاطر المرأة التي أمسكت في ذات الفعل، وفرحت أرملة نايين بإقامة ابنها، وزكى والأبرص والابن الضال، وكل الذين شفيتهم وفرحت قلوبهم. فرح قلب ابنك يا رب، أنا عبدك الخاطي. المحصي كثرة الكواكب، ولكفاتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب، وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. يا رب يسوع، أنت مقتدر تحصي الكواكب كما شعور رؤوسنا كلها محصاة عندك، فأنت تستحق كل تسبيح. أنت يا رب تعرف القديسين الذين هم كالكواكب، حتى وإن كنا نحن لا نعرفهم، منهم الآباء السواح. الرب يرفع الودعاء ويذل الخطاة إلى الأرض. ابتدئوا للرب الاعتراف، رتلوا لإلهنا بالقيثارة. يا رب يسوع المسيح، علمني كيف أتضع بالحقيقة، لأنك أنت يا رب ترفع المتضعين وتنزل الأشرار. رفعت مردخاي وأهلكت هامان، رفعت شعبك بعد أن كان مذلولا في بابل وأهلكت بابل. أخرجت شعبك من مصر بزراعة رفيعة، وهلك فرعون وكل مقاوم الكنيسة على مر العصور هلكوا، وبقيت كنيستك وستبقى حسب وعدك الصادق أن أبواب الجحيم لن تقوى عليها. يا رب يسوع المسيح، أنت عادل، تعطي كل واحد كنحو أعماله. عندما خالف شعبك سلمته للسبي، وعندما تاب أرجعته ورفعته. حتى الملائكة الذين تكبروا سقطوا. هيرودس الملك في كبريائه هلك، ضربه ملاك الرب ودود، وعاقبة الأشرار ستتضح أكثر في الأبدية. الذي يجلل السماء بالغمام، الذي يهيئ للأرض المطر، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها ولفراخ الغربان التي تدعوه. يا رب يسوع المسيح، الذي لا إحصاء لفهمه، كما كان لعازر بعد القيامة مدركا لمحبتك التي لم يفهمها عندما تأخرت عن الذهاب إليه وهو مريض. أنا يا رب مثل طفل، وأنت مثل عالم قدير. كيف أدرك كل شيء وأفحص أعماقك؟ ولكني فقط يا رب أثق فيك، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أنت رازق جميع المخلوقات،
وتعطي المطر في حينه، فيروي الزرع كمثل القديسون الذين هم كالسحاب، يفيضون على من حولهم بالبركات، تعليما وقدوة صالحة. فأنت يا رب لا تنسى أحد، وإن نسيت الأم رضيعها حتى فراخ الغربان التي تغذيها بطريقة معجزية، المادة التي هي في أفواهها تلتصق بها الحشرات، وهي تعتبر من الطيور النجسة. فحتى الإنسان الخاطئ يا رب تعطيه احتياجه، فأنت تشرق شمسك على الأبرار والأشرار. أشكرك على عنايتك بي وبكل البشر، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، أنت تمطر على الأرض الجافة، فليروينا روحك القدوس فنثمر. تنبت عشبا على الجبال، وتحول النفوس القاسية إلى نفوس حية مثمرة وتخدم من حولها. يا رب يسوع المسيح، الأجبال تزمجر لتخطف ولتلتمس من الله طعامها، والبهائم تعبر عن جوعها بأصوات فتسمعها وتطعمها. أعطني الاتضاع فأصير كبهيم عندك، لتطعمني روحيا وماديا. أطلبك أنت أولا، وأطلب ملكوت الله وبره، وكل أمور هذا العالم تزداد لي. أنا عبدك الخاطئ. لا يؤثر قوة الخيل، ولا يسر بساق الرجل، بل يسر الرب بخائفيه وبالراجين رحمته. يا رب يسوع المسيح، أنت تفرح بالمتضعين الحقيقيين المتكلين عليك، وتشتاق لتسبيحهم، ولا تسر بالأقوياء المتكلين على قوتهم أو قوة الآخرين. أنا يا ربي ضعيف في إمكانياتي، لذلك قوتك تنصرني، كما كنت مع جدعون، وكما كنت مع الرسل وداود أمام جولياط وشاول. كن معي يا رب وشددني، أنا الضعيف. سبحي الرب يا أورشليم، سبحي إلهك يا صهيون، لأنه قد قاوها مغاليق أبوابك، وبارك بنيك فيك، وبارك بنيك. الذي جعل تخومك في سلام، ويشبعك من شحم الحنطة، الذي يرسل كلمته إلى الأرض، فيسرع قوله عاجلا جدا. المعطي الثلج كالصوف، المزري الضباب كالرماد، ويلقي الجليد مثل الفتات قدام وجه برده. من يقوم يرسل كلمته فتذيبه، تهب ريحه فتسيل المياه. المخبر كلمته ليعقوب، وفرائضه وأحكام لإسرائيل. لم يصنع هكذا بكل الأمم، وأحكامه لم يوضحها لهم. هللويا هللويا. سبحي الرب يا أورشليم، سبحي إلهك يا صهيون، لأنه قد قوى مغاليق أبوابك، وبارك بنيك فيك، الذي جعل تخومك في سلام، ويشبعك من شحم الحنطة. يا رب يسوع المسيح، أسبحك من كل قلبي، فأنا ابنك الخاص، تحميني، فأنت هو الباب، فلا تسمح بدخول من يؤذيني، وتحرس حواسي من دخول ما لا يليق. أنت يا رب تباركني في داخلي بالفضائل المثمرة فيا من فعل روحك القدوس. أنت يا رب تحفظ حدود نفسي في سلام، وتعطيني سلاما من الصراعات الداخلية فيا. تحفظ كنيستك من هجمات الشياطين، تعطيني بركات مادية وروحية كقولك. من يقبل إلي
فلا يجوع، ومن يؤمن بي فلا يعطش. نشبع يا رب من كلامك المقدس، وجسدك ودمك كما من دسم. اشبعني بك أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، بكلمة واحدة تسكت الطبيعة وتهدئ البحر. بقوتك انتهر الأمواج والزوابع حولي لتهدأ، ويكون لي ولكنيستك سلام. أنا عبدك الخاطي. الذي يرسل كلمته إلى الأرض فيسرع قوله عاجلا جدا، المعطي الثلج كالصوف. يا رب يسوع المسيح، أرسلك الآب إلى الأرض فانتشرت الكرازة سريعا جدا على أيدي الرسل. ارسل كلمتك لكل محتاج، عضد خدامك ليكرزوا بك ولتأتي خدمتهم بالثمر المطلوب. يا رب يسوع المسيح، أنت غيرت الطبيعة لتعمل عكس طبيعتها، تجعل الثلج كالصوف، تجعل الغراب يقدم الخبز للأنبابولة. تستطيع يا رب أن تأتي بالقلوب البعيدة، كما غيرت قلب الأنبا موسى الأسود وأغسطينوس من البرودة الروحية إلى الحرارة والقداسة. غير قلبي يا رب وقلوب أولادك، واعطنا كلنا قلبا جديدا. أنا عبدك الخاطي. المذري الضباب كالرماد. يا ربي يسوع المسيح، الضباب والصقيع يحجب الرؤية كالخطية، ولكن بالتوبة والمسوح والرماد يزرع هذا الضباب وتنقشع الغيمة وتنفتح البصيرة. ويلقي الجليد مثل الفتات. كما أن الجليد المتجمد غير مفيد إلا عندما يتفتت إلى أجزاء صغيرة فيمكن الاستفادة منه، هكذا أنت يا رب صيرت شاول الذي كان بعيدا فتحول إلى بولس الكارز، فتت قلبه القاسي، وغيرت أنسيموس العبد الذي كان غير نافع وصار نافعا. أنت يا رب تستطيع أن تلين القلب القاسي وتغير الكل. غيرني وجددني بالتوبة باستمرار أنا يا رب. قدام وجه برده من يقوم. يا رب يسوع المسيح، قدام بردك من يستطيع أن يقف؟ لا يستطيع أحد أن يقف أمامك إذا تمادى في شره ورفض التوبة، كما لا يستطيع أحد أن يقف أمام الكور الثلجية التي هي كالبرد تهلك كالحجارة، كما حدث في ضربات العشر وملوك الأموريين أمام يشوع. ومن يستطيع الوقوف أمام تأديباتك يا رب، كما حدث في سدوم وعمورة، لأنه من يقف أمام غضبك. يرسل كلمته فتذيبه، تهب ريحه فتسيل المياه. يا رب يسوع المسيح، الثلج والصقيع والبرد مواد صلبة، أنت تقدر أن تغيرها وتسيلها فتحولها إلى سوائل يشرب منها البشر والبهائم، كما غيرت طبيعة النار في الأتون مع 3 فتية والأسود مع دانيال، وكما تكلم حمار بالعام ورأى ملاكك. أنت يا رب تستطيع أن تغير الطبيعة. غير طبيعة قلبي القاسي كما كان أنبا موسى الأسود. يا رب يسوع المسيح، نفخة روحك القدوس تذيب سلوك. روحك القدوس يرشد أولادك وهو يسكن داخلهم ويرشد ويعلم وينير لي البصيرة. هكذا يا رب تعمل مع أولادك الذين هم ليسوا من هذا العالم. يا رب يسوع المسيح، بوجودك في حياتي يذوب الثلج وتزول البرودة الروحية وقساوة قلبي، فأتوب وأرجع إليك مثل أغسطينوس وأنبا موسى. توبني يا رب فأتوب، أنا عبدك الخاطي. المخبر كلمته ليعقوب وفرائده وأحكامه لإسرائيل، لم يسمع هكذا بكل الأمم، وأحكامه لم يوضحها لهم. هللويا. يا رب يسوع المسيح، تنفتح بصيرتي الروحية وينقشع الضباب عندما أتوب وأعود لحضنك وأصير نافعا ويصير معنى لحياتي بعد أن كان لا هدف لها. أنت يا رب ترشدني وتعلمني، فتعالى واملك حياتي وقدني واهدني إلى ملكوتك. أقصاصي أوسي من فصل بشارة إنجيل لمعلمنا ماري لوقا الإنجيلي، بركاته علينا أمين. وإذا إنسان كان بأورشليم اسمه سمعان، وهذا الإنسان كان بارا تقيا متوقعا تعزية إسرائيل، والروح القدس كان عليه،
وكان قد أعلم وحي من الروح القدس أنه لا يرى الموت قبل أن يعاين المسيح الرب. فأقبل بالروح إلى الهيكل، ولما دخل بالطفل يسوع أبواه ليصنع عنه كما يجب في الناموس، حمله سمعان على ذراعيه وبارك الله قائلا: الآن يا سيدي تطلق عبدك بسلام حسب قولك، لأن عيني قد أبصرت خلاصك الذي أعددته أمام جميع الشعوب، نورا تجلى الأمم ومجدا لشعبك إسرائيل، والمجد لله دائما أبديا أمين. نسجد لك المسيح مع أبيك الصالح والروح القدس، لأنك أتيت وخلصتنا. وذا نعتيد أن أقف أمام الديان العادل مرعوبا ومرتعبا من كثرة ذنوبي، لأن العمر المنقضي في الملاهي يستوجب الدينونة. لكن توبي يا نفسي ما دمت في الأرض ساكنة، لأن التراب في القبر لا يسبح، وليس في الموت من يذكر، ولا في الجحيم من يشكر، بل انهضي من رقاد الكسل وتضرعي إلى المخلص بالتوبة قائلة: اللهم ارحمني وخلصني. لو كان العمر ثابتا وهذا العالم مؤبدا، لكان لك يا نفسي حجة واضحة. لكن إذا انكشفت أفعالك الردية وشرك القبيح أمام الديان العادل، فأي جواب تجيبي أنت على سرير الخطايا منطرحة في إخضاع الجسد متهاونة؟ أيها المسيح إلهنا، لكرسي حكمك المرهوب أفزع، ولمجلس ذنوبك أخشع، نور شعروتك أجزع. أنا الشقي المتدنس الراقد على فراشي، المتهاون في حياتي، لكني أتخذ صورة العشار قارعا صدري قائلا: اللهم اغفر لي فإني خاطي. أيتها العذراء الطاهرة، اسبلي ظلك السريع المعون على عبيدك، وابعدي أمواج الأفكار الرديئة عنا، وانهدي نفوسنا المريضة للصلاة والسهر، لأنها استغرقت في سبات عميق. فإنك أم قادرة رحيمة معينة، والدة ينبوع الحياة، ملك وإلهي يسوع المسيح رجائي. تفضل يا رب أن تحفظنا في هذه الليلة بغير خطية. مبارك أنت أيها الرب إله أبائنا ومتزايد بركة، واسمك القدوس مملوء مجدا إلى الأبد أمين. فلتكن رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك، لأن عين الكل تترجاك، لأنك أنت الذي تعطيهم طعامهم في حين. اسمعنا يا الله مخلصنا، يا رجاء أقطار الأرض كلها، وأنت يا رب تحفظنا وتنجينا من هذا الجيل وإلى الأبد أمين. مبارك أنت يا رب علمني عدلك، مبارك أنت يا رب فهمني حقوقك، مبارك أنت يا رب أنر لي برك. يا رب رحمتك دائمة إلى الأبد، أعمال يديك يا رب لا ترفضها، لأنك صرت لي ملجأ من جيل إلى جيل. أنا طلبت إلى الرب وقلت ارحمني وخلص نفسي، فإني أخطأت إليك. يا رب التجأت إليك فخلصني، وعلمنا أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي، وعندك ينبوع الحياة، وبنورك يا رب نعاين النور. فلتأتي رحمتك للذين يعرفونك، وبرك المستقيمي القلوب. لك تجب البركة، لك حق التسبيح، لك ينبغي التمجيد، أيها الآب والابن والروح القدس، الكائن منذ البدء والآن وإلى أبد الأبد أمين. جيد هو الاعتراف للرب والترتيل لاسمك أيها العلي، أن يخبر برحمتك في الغدوات وحقك في كل ليلة. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت، يا من ولد من العذراء ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت، يا من صلب عنا ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت، يا من قام من الأموات وصعد إلى السماوات ارحمنا. المجد للأب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دار الدور آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر لنا خطايانا، يا رب اغفر لنا أثامنا، يا رب اغفر لنا زلاتنا، يا رب افتقد مرضى شعبك، اشفيهم من أجل اسمك القدوس.
أبانا أخواتنا الذين رقدوا يا رب نيح نفوسهم. يا من هو بلا خطية يا رب ارحمنا. يا الذي بلا خطية يا رب أعنا واقبل طلباتنا إليك، أن لك المجد والعزة والتقديس المثلث. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب بارك أمين. اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر: أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. المسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. السلام لك نسألك يا القديسة ممتلئة مجدا العذراء كل حين، والدة الله أم المسيح، اسعدي صلواتنا لابنك الحبيب ليغفر لنا خطايانا. السلام للتي ولدت لنا النور الحقيقي المسيح إلهنا العذراء القديسة، اسألي الرب عنا ليصنع رحمة مع نفوسنا ويغفر لنا خطايانا. آتوا العذراء مريم والدة الله القديسة الشفيعة الأمين لجنس البشرية، اشفعي فينا أمام المسيح الذي ولدتيه لكي ينعم علينا بغفران خطايانا. سلام لك أيتها العذراء الملكة الحقيقية، السلام لفخر جنسنا ولدت لنا عمانوئيل. نسألك اذكرينا أيتها الشفيعة المؤتمنة أمام ربنا يسوع المسيح ليغفر لنا خطايانا. نعظمك يا أم النور الحقيقي ونمجدك أيتها العذراء القديسة والدة الإله، لأنك ولدت لنا مخلص العالم، أتى وخلص نفوسنا. المجد لك يا سيدنا وملكنا المسيح، فخر الرسل، إكليل الشهداء، تهليل الصديقين، ثبات الكنائس، غفران الخطايا. نبشر بالثالوث القدوس لاهوت واحد، نسجد له ونمجده. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب بارك أمين. بالحقيقة نؤمن بإله واحد، الله الآب ضابط الكل، خالق السماء والأرض، ما يرى وما لا يرى. نؤمن برب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد، المولود من الآب قبل كل الدهور، نور من نور، إله حق من إله حق، مولود غير مخلوق، مساوي للآب في الجوهر، الذي به كان كل شيء. هذا الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء تأنس، صلب عنا على عهد بيلاطس البنطي، تألم وقبر وقام بين الأموات في اليوم الثالث كما في الكتب، وصعد إلى السماوات وجلس عن يمين أبيه، وأيضا يأتي في مجده ليدين الأحياء والأموات، الذي ليس لملكه انقضاء. نعم، نؤمن بالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب، نسجد له ونمجده مع الآب والابن الناطق في الأنبياء، وبكنيسة واحدة مقدسة جماعة رسولية، ونعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا، وننتظر قيامة الأموات وحياة الدهر الآتي. أمين. اسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، اغفر لنا خطايانا الكثيرة. آمين. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون. كريا ليسون كريا ليسون. قدوس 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 رب الصباؤوت، السماء والأرض مملوءتان مجدك كرامتك. ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل، أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها رب إله القوات كن معنا، لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقاتنا سواك. حل واغفر واصفح لنا يا الله عن سيئاتنا التي صنعناها بإرادتنا والتي صنعناها بغير
إراداتنا التي فعلناها بمعرفة والتي فعلناها بغير معرفة، الخافية والظاهرة، يا رب اغفرها لنا. من أجل اسمك القدوس الذي دعا علينا، رحمتك يا رب، ولا كخطايانا. اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر: أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد، آمين. يا رب، جميع ما أخطأنا به إليك في هذا اليوم، إن كان بالفعل أو بالقول أو بالفكر أو بجميع الحواس، فاصفح واغفر لنا من أجل اسمك القدوس كصالح ومحب للبشر. وإنم علينا اللهم بليلة سالمة، وبهذا النوم طاهرا من كل قلق، وأرسل لنا ملاك السلامة ليحرسنا من كل شر، من كل ضربة، من كل تجربة العدو، بالنعمة والرأفات ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبله يليق بك معه المجد والكرامة والعزة مع الروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى ظهر الدهور، آمين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا، يا من في كل وقت وكل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له ومجد، المسيح إلهنا الصالح الطويل الروح الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطاة الذين أولهم أنا، الذي لا يشاء موت الخاطي مثل ما يرجع ويحيا، الداعي الكل إلى الخلاص لأجل الموعد بالخيرات المنتظرة. يا رب اقبل منا في هذه الساعة وكل ساعة البطنة، سهل حياتنا، ارشدنا إلى العمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طهر أجسامنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، اشفي أمراضنا، واغفر خطايانا، ونجنا من كل حزن رديء ووجع قلب. أحطنا بملائكتك القديسين لكي نكون بمعسكرهم محفوظين ومرشدين، لنصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك غير المحسوس وغير المحدود، فإنك مبارك إلى الأبد، آمين.